إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليمًا كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، فقد أجمع المسلمون على أن الصحابة هم رؤوس الأولياء، وهم صفوة الأتقياء، وهم قدوة المؤمنين، وخير عباد الله أجمعين بعد الأنبياء والمرسلين. فقد روى الإمام أحمد عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: إن الله نظر في قلوب العباد فوجد قلب محمد صلى الله عليه وسلم خير قلوب العباد، فاصطفاه لنفسه فابتعثه برسالته. ثم نظر في قلوب العباد بعد قلب محمد صلى الله عليه وسلم فوجد قلوب أصحابه خير قلوب العباد، فجعلهم وزراء نبيه يقاتلون عن دينه. وأفضل الصحابة عباد الله هم الخلفاء الأربعة، ثم بقية العشرة المبشرين بالجنة، ثم من بعدهم. وقد عزمت مستعينا بالله أن أفرد لكل واحد من الخلفاء الأربعة خطبة مستقلة نذكر بها شيئا من أخباره، ونبرز شيئا من فضائله، ونعرف به من لا يعرفه، فهم أئمة الهدى ومصابيح الدجى، وهم النجوم الذين جهلهم من تعلق بنجوم الفن والرياضة. إذا صدأ الناس لا يصدؤون كأنهم الذهب الأحمر. وحديثنا اليوم عن رجل لا كالرجال وفذ لا كالأفذاذ، هو عبد الله بن عثمان بن عامر التيمي القرشي، أبو بكر الصديق خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم. رجل عظيم القدر رفيع الشأن شديد الحياء كثير الورع، كان من رؤساء قريش في الجاهلية وأهل مشورتهم، وكان محببا فيهم معظما عالما بأنسابهم. لم يشرب الخمر لا في جاهلية ولا في إسلام، ولم يعبد صنما قط، بل كان يكثر الشكوى من عبادة الناس للأصنام. ولم يذكر عنه رضي الله عنه أنه كذب كذبة في حياته. نصر رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم خذله الناس، وآمن به حين كفر به الناس، وصدقه يوم كذبه الناس. أثنى عليه الله جل في عليائه فقال: إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار، إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. قال عنه عمر الفاروق رضي الله عنه: من يكون أفضل من رجل ثاني اثنين الله ثالثهما. وقال عمر رضي الله عنه: لو وزن إيمان أبي بكر بإيمان الأمة لرجح إيمان أبي بكر. ولما جاء إليه نفر في خلافته وقالوا: والله ما رأينا أقضى بالقسط ولا أقول بالحق ولا أشد على المنافقين منك يا أمير المؤمنين، أنت خير الناس بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم، تمعر وجهه. قال عوف بن مالك: كذبتم والله لقد رأينا خيرا منه، رأينا أبا بكر. فتهلل وجه عمر وقال: صدق عوف وكذبتم، والله لقد كان أبو بكر أطيب من ريح المسك، وأنا أضل من بعير أهلي.
كان أبو بكر سيدنا وخيرنا وأحبنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. والله لليلة من أبي بكر ويوم خير من عمر وآل عمر، يعني ليلة الهجرة ويوم وفاة النبي صلى الله عليه وسلم. ولا يعرف فضل أهل الفضل إلا ذو الفضل، إنما يقدر الكرام الكرام ويقيم وزن الرجال الرجال. كان لأبي بكر رضي الله عنه المكان المخصص المميز في حلقة رسول الله صلى الله عليه وسلم، له مكان خاص لا يجلس فيه غيره. إذا تأخر لأمر عارض لم يبح أحد لنفسه أن يجلس في مجلس أبي بكر رضي الله عنه. يقول أحد الأنصار: إن كانت حلقة رسول الله صلى الله عليه وسلم لتشتبك حتى تصير كالإسوار، وإن مجلس أبي بكر منها لفارغ ما يطمع فيه أحد من الناس. فإذا جاء أبو بكر وجلس مجلسه أقبل عليه النبي صلى الله عليه وسلم بوجهه وألقى حديثه: وذاكم شرف ما مثله شرف، مهما وصفت سيبدو فوق ما أصف. وهو أفضل الصحابة، وهو أكرم الصحابة، وهو أحب الصحابة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو أول من آمن بالنبي صلى الله عليه وسلم من الرجال، وهو الوحيد الذي لم يتردد في إسلامه ولم يتباطأ ولم يفكر، بل أسلم مباشرة، وكان أول الداخلين إلى الإسلام. قال صلى الله عليه وسلم: ما دعوت أحدا إلى الإسلام إلا كانت له عنه كبوة وتردد ونظر إلا أبا بكر، ما عكم عنه حين دعوته إليه وما تردد فيه. وقال صلى الله عليه وسلم: ما كلمت في الإسلام أحدا إلا أبى علي وراجعني الكلام إلا ابن أبي قحافة، فإني لم أكلمه في شيء إلا قبله واستقام عليه. وهو أول من دعا إلى الله جل وعلا من الصحابة، وأول من قام بنصرة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأسلم على يديه كبار الصحابة كعثمان بن عفان والزبير بن العوام وعبد الرحمن بن عوف وسعد بن أبي وقاص وطلحة بن عبيد الله، وهؤلاء كلهم من العشرة المبشرين بالجنة. ثم جاء من الغد بعثمان بن مضعون وأبي عبيدة بن الجراح وأبي سلمة والأرقم بن أبي الأرقم رضي الله عنهم جميعا. سخر أبو بكر ماله وجاهه لنصرة دين الله، أسلم وله 40,000 فأنفقها في سبيل الله ومواساة رسول الله وتحرير الموالي المستضعفين الذين يعذبون لأنهم آمنوا بالله، وما زال ينصر دين الله بكل وسيلة، ويقي رسول الله صلى الله عليه وسلم بنفسه ويدفع عنه بيده ولسانه وكل ما يملكه. وكان صلى الله عليه وسلم يقضي في مال أبي بكر كما يقضي في مال نفسه، وكان يقول صلى الله عليه وسلم: ما لأحد عندنا يد إلا وقد كافأناه عليها ما خلا أبو بكر، فإن له عندنا يدا يكافئه الله بها يوم القيامة. ولو كنت متخذا خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا، ألا وإن صاحبكم خليل الرحمن، ما نفعني مال قط ما نفعني مال أبي بكر. فبكى أبو بكر رضي الله عنه وقال: وهل نفعني الله إلا بك، وهل أنا ومالي إلا لك يا رسول الله؟ وقال جمع من الصحابة رضي الله عنهم: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتصرف في مال أبي بكر كما يتصرف في مال نفسه. وقد جاء عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قال: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نتصدق، فوافق ذلك مالا عندي، فقلت: اليوم أسبق أبا بكر إن سبقته يوما، اليوم أسبق أبا بكر إن سبقته يوما، فجئت بنصف مالي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أبقيت لأهلك؟ قلت: مثله. قال: ثم جاء أبو بكر رضي الله عنه
جاء بكل ماله، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا بكر، ما أبقيت لأهلك؟ قال: أبقيت لهم الله ورسوله. فقلت في نفسي: لا أسبقه في شيء أبدا. وفي رواية: لا أسابقه في شيء أبدا. كان صلى الله عليه وسلم يقدمه على غيره، ويظهر فضله للصحابة، ويحذرهم من أذيته، ويحثهم على توقيره واحترامه. ففي حديث ابن زمعة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرهم بالصلاة، وكان أبو بكر غائبا، فتقدم عمر فصلى، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا لا لا، يأبى الله والمسلمون إلا أبا بكر، يأبى الله والمسلمون إلا أبا بكر. وقال: يصلي بالناس أبو بكر. وفي حديث ابن عمر رضي الله عنهما قال: كبر عمر رضي الله عنه، كبر بالصلاة إماما، فسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم تكبيره، فأطلع رأسه مغضبا وقال: أين ابن أبي قحافة؟ وقال لعائشة رضي الله عنها في مرضه: ادعي لي أباك أبا بكر وأخاك حتى أكتب كتابا، فإني أخاف أن يتمنى متمن ويقول قائل: أنا أولى، ويأبى الله والمؤمنون إلا أبا بكر. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: كنت جالسا عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ أقبل أبو بكر آخذا بطرف ثوبه حتى أبدى عن ركبتيه، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أما صاحبكم فقد غامر، يعني دخل في خصومة، فسلم وقال: إني كان بيني وبين ابن الخطاب شيء فأسرعت إليه، ثم ندمت على ذلك، فسألته أن يغفر لي فأبى علي، فأقبلت إليك، فقال صلى الله عليه وسلم: يغفر الله لك يا أبا بكر، يغفر الله لك يا أبا بكر، يغفر الله لك يا أبا بكر. ثم إن عمر رضي الله عنه ندم على ذلك، فأتى منزل أبي بكر فسأل عنه: أثم أبو بكر؟ قالوا: لا. فأتى إلى النبي صلى الله عليه وسلم فسلم، فجعل وجه النبي صلى الله عليه وسلم يتمعر من الغضب، حتى أشفق أبو بكر رضي الله عنه، فجثى أبو بكر على ركبتيه وقال: يا رسول الله، والله أنا كنت أظلم، والله أنا كنت أظلم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله بعثني إليكم فقلتم كذبت. وقال أبو بكر: صدقت، وواساني بنفسه وماله، فهل أنتم تاركوا لي صاحبي؟ فهل أنتم تاركوا لي صاحبي؟ قالها مرتين أو ثلاث، فما أوذي أبو بكر بعدها أبدا. فاللهم ارض عن أبي بكر الصديق، واجزه عن الإسلام والمسلمين خير الجزاء يا رب العالمين. اللهم احشرنا معه في زمرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. أيها المسلمون، كان أبو بكر رضي الله عنه أتقى الصحابة، كان صواما قواما مسارعا إلى كل عمل صالح، معظما لله ولرسوله صلى الله عليه وسلم. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم اليوم صائما؟ فقال أبو بكر: أنا. قال: فمن تبع منكم اليوم جنازة؟ قال أبو بكر: أنا. قال: فمن أطعم منكم اليوم مسكينا؟ قال أبو بكر: أنا. قال: فمن عاد اليوم منكم مريضا؟ قال أبو بكر: أنا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما اجتمعن في امرئ إلا دخل الجنة، ما اجتمعن في امرئ إلا دخل الجنة. وهو رضي الله عنه أول من يدخل الجنة من الأمة،
فقد أخرج أبو داود في سننه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أتاني جبريل فأخذ بيدي حتى أراني باب الجنة الذي تدخل منه أمتي، فقال أبو بكر رضي الله عنه: ليتني كنت معك يا رسول الله حتى أنظر إليه. فقال عليه الصلاة والسلام: أما إنك يا أبا بكر أول من يدخل الجنة من أمتي. وله رضي الله عنه مواقفه المشهورة يوم وفاة النبي صلى الله عليه وسلم. قالت عائشة رضي الله عنها: لما توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم ارتدت العرب واشرأبت اليهودية والنصرانية وظهر النفاق، وصار المسلمون كالغنم المطيرة في الليلة الشاتية لفقد النبي صلى الله عليه وسلم، حتى جمعهم الله على أبي بكر. ولقد نزل بأبي ما لو نزل على الجبال الراسيات لهاضها. وعنها رضي الله عنها قالت: مات رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر بالسنح، يعني لم يكن حاضرا، فذهل الناس لموت النبي صلى الله عليه وسلم وطاشت عقولهم. فقام عمر رضي الله عنه يقول: والله ما مات رسول الله صلى الله عليه وسلم، والله ليبعثنه الله فليقطعن أيدي رجال وأرجلهم. فجاء أبو بكر رضي الله عنه فكشف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فقبله وقال: بأبي أنت وأمي يا رسول الله، طبت حيا وميتا يا رسول الله. وعمر رافع صوته يحلف بالله أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يمت. فقال له أبو بكر: يا أيها الحالف، على رسلك أيها الحالف. فلما تكلم أبو بكر جلس عمر، فحمد الله أبو بكر وأثنى عليه وقال: ألا من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. وتلا عليهم قول الله تعالى: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. ثم قال رضي الله عنه: اتقوا الله أيها الناس، اتقوا الله أيها الناس، واعتصموا بدينكم وتوكلوا على ربكم، إن دين الله قائم، وإن كلمة الله تامة، وإن كتاب الله بين أظهرنا، والله لا نبالي من أجلب علينا من خلق الله، وإن سيوفنا لمسلولة ما وضعناها بعد، لنجاهدن كما جاهدنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلا يبغين أحد إلا على نفسه. حتى قال أنس رضي الله عنه: خطبنا أبو بكر وكنا كالثعالب، فما زال يشجعنا حتى صرنا كالأسود. وكان يقول رضي الله عنه: والله لأقاتلن من فرق بين الزكاة والصلاة، والله لو منعوني عقالا كانوا يؤدونه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لقاتلتهم عليه. لم يلن عوده، وكم من كبير عجمت عوده الخطوب فلانا، نصر الله به الإسلام وأهله وأذل به الكفر وأهله. حتى قال قائل: لولا أن الصديق استخلف ما عبد الله في الأرض أبدا. فأصبح الإسلام في الجزيرة يضيء كالشمس في الظهيرة، وهبت الآساد من عرينها لنشر علمها ونشر دينها، وفتحوا العراق والشآم وهزموا فارس والأروام. كانت مدة خلافته رضي الله عنه 2 وبضعة أشهر، نصر الله به الإسلام وأعز به المسلمين وقمع به الكافرين وثبت به قواعد الدين، وهو بحر لا ساحل له في الكرم والعلم والشجاعة، ولا يقارن به أحد من الناس، وله في ذلك مواقف مشهورة وأخبار مذكورة وجهود مشكورة لا يتسع المقام لذكرها، فرضي الله عنه وأرضاه. اللهم ارض عن أبي بكر، اللهم ارض عن أبي بكر يا ذا الجلال والإكرام، واجزه عن المسلمين خير الجزاء يا حي يا قيوم. اللهم احشرنا معه في زمرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وسالف آثامنا وتوفنا مسلمين يا رب العالمين.
اللهم اجعلنا صالحين مصلحين، اللهم اجعلنا صالحين مصلحين هادين مهديين يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا مرحوما وتفرقنا بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر ذنوب المستغفرين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وادحر الكفر والكافرين يا رب العالمين. اللهم الطف بأمة محمد أجمعين، وحد شعثهم وقو كلمتهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.